قبل الجامعة الملكية المغربية لسباق السيارات. روبورتاج عبد الحق بهات وسعيد ناشح. المحطة الثانية للبطولة الوطنية لسباق السيارات جرت هنا بجوار ملعب الكبير بن بطوطة بطنجة، وكانت من تنظيم الجامعة الملكية المغربية لهذه الرياضة بتعاون مع بعض أعضاء نادي طنجة. سيركوي تيست نجربوا فيه السيركوي واش يقدر ينجم يلعبوا فيه الدراري الى اخره. بون منين درناه اليوم تبين لنا بان يعني مازال فيه الخدمه وخصو يكون في سميتو باش نديروا كاس العرش في المودوت ان شاء الله. كاين العطاء ان شاء الله ويكون العطاء ونلقاو دي بيبينيير ان شاء الله اللي يمشيوا بعيد، وعلاش لا يكونوا حتى هما كيشاركوا في بطوله عالميه بحال المهدي. وبالنسبه للنتائج التقنيه فاز عبد الرحيم بن صبيح بسباق ميم واحد متبوعا بعلا المعلوف من نفس نادي الغزاله البيضاء، ثم فيلالي اومي اسلام من نادي طنجه في الصف الثالث، فيما انسحبت البطله المعروفه هند ابا تراب بعد حادث خفيف اثر انزلاق سيارتها بشكل مفاجئ. وكما كان منتظرا فاز حسن بغلي بسباق ميم اثنين، وجاء متبوعا بعبد الله الوزاني ثم عبد الحق الصحراوي وكلهم من نادي الغزاله. فيما فاز طارق بن شاري من نادي طنجة بميم ثلاثة، وجاء متبوعا بيوسف أحمدي من نفس النادي، ثم مجيد معلوف وعبد الله العلوي وهما معا من نادي الغزالة. كانت شوية حارة لو تراسي شوية بيمي، بدلوا لي شيكان في الصباح زيرو شوية لي شيكان، دونك فرسينا شوية على الفران وفرسينا شوية في لي زون إيشاباتوار، دونك كانت شويه مكارصه. خديت لي ريسك الحمد لله، درت لي ريغلاج في الصباح ديالي وكل شيء خرج الحمد لله على خير. وهاد الرياضه هذه الوالد ديالي اللي كان بطل ديال سباق السيارات ديال سباق الدراجات، والحمد لله ديك البرا في الدم ديال السرعه. انت سعيد بالفوز ديالك؟ الحمد لله انا سعيد الحمد لله. كنا نقولوا بان الفوز ديالك كان مستحق. طبيعة الحال كنجريو دابا هذه مده طويله وعندنا واحد الامبيونس ديال سباق السيارات، يعني الحمد لله الامور ديزل احسن ما يرام، وان شاء الله مستقبلا حنا كنوجدوا كاس العرش ربما الشهر اللي داخل، وان شاء الله غادي نجيبوه ان شاء الله لمدينه طنجه وغيكون عرس رياضي كبير. إذا بنهاية هذه المحطة التي تميزت بتألق عناصر نادي طنجة ونادي الغزالة بالبيضاء، وقبل العودة إلى هنا للمشاركة في نهاية كأس العرش، ضرب المشاركون موعدا مع السباق والسرعة إلى الشهر المقبل في المحطة الثالثة من البطولة الوطنية بالنصر.